لا الله ينعم. جينا فيها، جينا فيها، جينا فيها نيشان. شتي الضحك مع البراهش. يا ربي نكون عا كنحلم. مسكينه وعلى التزييره عطاوني. وش داك العدو؟ قسما بالله غير ربي كيحفظ. الحمد لله اكتسبت واحد القوة اللي هي قوة خطيرة. في عينك شوف عندك يكونوا باقيين مزيان. الله 4 الصباح الدنيا عاد عمارت. الليل هذه هي الحياة ديال الليل. عادي واحد شبر الحجرة واحد شبر الشفرة ونشوفوا شنو غيوقع. ويلي هذا ما غيدورش، عندك يقرفدني. لا الله ينعم. شتي الضحك مع البراهش. مسكينه. وعلى التزييره عطاوني. قسما بالله غير ربي كيحفظ. في عينك. بسم الله الرحمن الرحيم. ناقص كاع راسي كنحس به طايب، السخانه طالعه من راسي. شوف عندك يكونوا باقيين مزيان. خرجنا عاملين الحساب غير الكحل الراس هادو كاع ما ضربنا لهم الحساب. والله الا واعرة هادي. عرفتي شنو كاين؟ لا تنبعدوا من هنا واحد ربع ساعة غادي نكملوا. الله واخيرا فلتنا منهم الحمد لله. اقسم بالله الا التزييره عطوني عرفتي. والمشكلة ماشي عندهم ديك الشيء غير ضحك، هو كيدخل موراك وسط الطريق كيشوف غير الطوموبيل ماشي كيخاف من الطوموبيلات. اما انت كاع من سواق لك اقسم بالله كيوصل حتى قدام رجلي كيبغي يعط كنزيد نهرب. ومع شحال في الساعة دابا؟ 2:30 دابا. الطريق خاوية عاد دايز مع الطريق ديال الرباط. نتوما عارفين الطريق ديال الرباط كيفاش كتكون في هاد الساعة هادي، الدنيا خاوية اللي ماجي مشحر. خاص جوج طوموبيلات اللي فلت منه والله العظيم. وبعد ساعة بقيت كنقول ضربني الطوموبيل وما يجيوش ما يشبرونيش ديك الكلاب. دابا كنت عامل programme غنرجع من تما، استخدم ما رجعش من تما والله لا رجعت من تما. يا على ساعة نحيسه وعلى بلاد دي عينك خايبة حتى المعاوده كاع. شنو قالوا؟ قال لك جراو عليه الكلاب، عطوه الكلاب. مصيبة. اخر مرة باقي نصور شي كلب، كنا خايفين غير من ولاد الكلاب كاع ما ضربنا الحساب للكلاب. بغينا نعملوا شي مقدمه مزيونه للفيديو تلفونا كاع نساونا حتى علاش خارجين. المهم اي اي اي. المهم الله يحفظ وصافي في هذه الخرجه. المهم كما كتشوفوا واحد الخرجه خفيفة ببيكالا هذا الليل والدنيا خاوية. غنضربوا شي paseo المدينة نشوفوا الاجواء كيفاش عامله في المدينة، ونضربوا شي دويره خفيفة ونطلعوا بحالنا، وعلى الله ما نتلاقاوش مع الكلاب حتى مع ولاد الكلاب. المهم الله يخرج هذه الليلة على خير وصافي. شوف شي وحدين اخرين فين هما. وتصور دابا يجروا موراك هادو كاملين. عرفتي شنو كاين؟ هاد البلايص بحال هادو اللي خاويين فين كيتعمروا الكلاب ما بقاوش خدامين. شوف بعدا المدينة بعدا تما بنادم بزاف، حتى الا وقع موقع يقدر بعدا يعتقنا بنادم. انا مرة بنادم ماشي بالحديد، ما كاينش بنادم ماشي على رجلو مرة، والله ما كاين اللي يعتقك. دابا خصني نبقى نشوف على البعد غير يبانوا لي ندخل وسط الطريق. ريحه ال sélection عاطيه المعلم. اقسم بالله الا سايب sélection. الله يعفو، الله يعفو. عندنا واحد جوج اخرين، مشكلة هادي، سير سير، مشكلة هادي. ليش رجعنا عاملين الحساب مزيانه ملي جرم ديك خانه الليل. اجي، واش الكلاب عندهم شي مشكل مع البيكالا؟ دابا حتى هادو بان لي بقاو كيشوفوا، وصلوا لنص الطريق وبقى كيبان لهم بحال بغاو يرجعوا. خاوية الدعوه، نخرجوا نجيبوا شي دوره ديال البلايا ونشوفوا كيفاش عاملين الاجواء. ساعة بانت لنا نزيدوا شي بلاصه، هو هذاك ما بانت لنا شي، ونشوفوا كيفاش نرجعوا بحالنا بلا ما نحصلوا بالكلام. دابا هنا كاينه الحياة، كاين شوية الحركه، ولكن حياة في شكل، حياة مبدله. هنا عالم اخر. صاحبنا هو واقف، ولكن والله لا مشينا لعنده. دابا الثلاثة واقفة بالضبط. الاجواء ال calme، الدنيا ساكته، بنادم قليل. نكملوا شي paseo جهة مرقاله، نشوفوا عاوتاني كيفاش عملت ما الاجواء، نزيدوا ندوروا غير شي حاجة ونرجعوا بحالنا. نرجعوا نشوفوا كيفاش غيصدق عاوتاني. على الله، في يد الله، طلبوا الله ما تعكسش. الله يكمل بالخير. 3 د الليل، علاء والله الا زعما طنجة بالليل، والله الا علاء. انت شتي خاوية الدعوة، ولكن مرقالة انا متأكد غيكون باقي بنادم. مرقالة عندها الناس ديالها ما كنخواش. هنايا هي واحد العراسية عاوتاني كيتصوروا، خالقينها النشاط عندهم صافي. يضرب فينا شوية الهواء في البحر ونرجعوا بحالنا. هنا واحد البرد كيصد، واحد البرد هنا ماشي عادي مرة. كما قلت لكم الرقالة عند الناس ديالها، واخا 3:30 باقا الدنيا عامرة، ولكن واحد البرد ماشي عادي. غنشبروا الطريق نرجعوا بحالنا، نشوفوا البلاصة ملي غنرجعوا دابا. من هنا من مرقالة حتى لبيرشيفا، هذا هو التحدي اللي غيكون في هذا الفيديو هذا. غنشوفوا الطريق اللي غنرجعوا معاه، واش نرجعوا مع الطريق ديال الرباط ونطلعوا مع اهلا تما ديك مساخط ديك الكلاب مع جيراري، الدنيا معقبه شي حاجة، مع الجهاد كرزيانه ممكن واقيلا داكشي اللي كاين. نجبدوا عليها من هنايا الجهاد حومة الشوك، نطلعوا بحالنا على الجهاد كرزيانه هي اللي فيها واقيلا. المهم احنا ماشيين ونشوفوا فيها غنخرجوا، نشوفوا شنو باقي غيخرج لنا في الطريق. ولكن صراحة واقيلا هذه اخر مرة غادي نخرج فيها بيكالا بالليل، بالنهار ممكن، الليل لا. زيد طلع غير بشوية عليك، ايوا صافي الامور يا سلام. دابا عرفتي اقسم بالله كنعمل غير هيدا وهيدا، كنشوف عندها غير يكونوا الكلاب. دابا هذوك المشكلة جيت مع هذوك غير جوج، كون كانوا بزاف والله لا تفكيت معاهم، هما مساخات كل ما كانوا بزاف كل ما كيزعموا بعضهم. الحمد لله، الحمد لله تفكينا منه. ولكن صراحة اقسم بالله الا زيروني مرة، صافي دخلت لوسط الطريق بلا ما نعرف راسي شنو كنعمل. كتسمع غير الطوموبيلات طي طي طي، والله العظيم. وعندي غير بيكالا، بقيت كنفتش على كسيراتهم باش نكسيري، بقيت كنفتش نطلع الزاجة نشد الباب نسوقر الباب، وانا عندي غير بيكالا. دوخوني مرة قسما بالله دوخوني. دابا راه نجيبو شي دويره بحالنا من هنايا. الله اكبر، ناقصه الريح، ها؟ نقص الهواء، ناقصه الهواء، خصها تنفع. هذا غير انا ثقيل، غير انا كتبان طايحة في الارض ياك. ناقصه الريح. افريقيا. ياك هادي محط افريقيا. هي هذيك. وهادي محط المغرب. احنا افريقيا. هذيك المغرب وهذه افريقيا. تتصور. 0 كيلومتر. عمو، هذا حبيبي. ها. هذا حبيبي. هذيك بعد من الجزائر. كذا من هنا يا ابني. الورد عام. فين هو الورد؟ هذا شنو البلاد؟ ها. هذا ما كاين فيها سبب ما يعرفش هو. عندك هذيك افريقيا كامله. هذه. هاد جوج بنيتات صغارين بوبريين كيبيعوا الورد. عليا كنقول علاش بيكالا كتمشي ثقيله، هي الرويضه طايحة في الارض مره. شحال ما حركت بيكالا طاحت الرويضه مره. غادي نشوف كيبانوا لي كاينين شي دراري كيدوروا بيكالا. الا تلاقيت شي واحد غنشوف واش نجبر عنده شي بومبا يديبانينا. ما جبرنا شي غنكملوا بها هيدا غير بشوية عليها، على الله ما يوقع لا والو. كتسمع غير الصوت الروايات كيتكحطوا. اوه الوعره مرة وهي بدات بالشتاء. هذه قالت لك ما كنعرف والو. 4 الصباح الدنيا عاد عمارت. 4 الصباح الدنيا عاد عمارت. لا عمرت الدنيا حتى شي واحد اللي عنده شي مشيه معوطه كلشي كيطيح. لا جبرنا واحد الدري عنده البيكالا، سولته قال لك ما عندوش البومب، قال لي نمشي غير شي station نفخها ومشي. دابا كما قال لنا الاخ نفتشوا على شي station نفخوا الرويضه باش نمشيو بحالنا مرتاحين، باش حتى الا جرى شي جرو نجبرو كيفاش نهربوا. شي هيدا الرويضه طايحة انت كتكسيري وهي باقا بلاصتها. شفت على اجواء يا سلام. هادي كسيري كسيري الله يعطيك الصحة. نشوفوا هاد station هنايا، شوفوا واش نديبانيو هاد الرويضة ونكملوا بحالنا. ما عرفتش واش هاد الجهة هي هذيك ولا ها؟ طايحة مرة. لا حبيبي تقدر. تقول في دولة بركة؟ لا بركة. بركة. صافي بركة. صافي دابا جاب الله اتساع. والله الا شفت فرق كبير. انا كنقولش عندها بيكالا ثقيلة كتعيا ما تكسي كتعيا ما تضرب وهي باقا في بلاصتها. عاد عرقنا ديك الكلب الله ياخذ فيه الحق. إيه دابا مزيان. صافي دابا كما قلنا راحنا جهة حومة شوك ونطلعوا. 4:30 صباحا. دابا باقي لنا العقايب دابا، ولكن فاش كتوصل كتضربها بواحد الدوتشه كطيح KO. اسمع على frein عندي، اسمع. تخافشي هذا هي ال frein، ما تخافشي. الحومة تشوف كيفاش عامله قاحله. دابا دخلنا في البلايص الخاويين، الله يحفظ من ديك الكلاب عاوتاني، الكلاب ولاد الكلاب بجوج. هنا كتحس براسك بحال اللي في شي مدينة الاشباح. سكات. دابا باقي لنا العقبة من العوامه الى بيرشيفا. مشكلة مع العقبة. المهم ندوزوها باش ما كان، مرة نبيداليو مرة ننزلو ندفعو، المهم الله يحفظ غير من الكلاب ولاد الكلاب. يلا طلعنا اصغر عقبه، باقا الكبيرة راه. بسم الله. اسمحوا لنا على الصوت، اسمحوا لنا تنكبروا شي ميكروفون، هادشي اللي عطا الله. دابا واقيلا صافي، دابا كيبان لي نكملوا بالدفاع والسلام. صافي هادشي اللي عطا الله، الغالب الله. الحمد لله. دابا شحال وصلنا؟ باقي الفجر شي نص ساعة. فاحسن حاجة نساليو بها هذا الفيديو هي نمشيو للدار نتوضاو ونمشيو للجامع نصلوا الفجر، ساعة كنرجعوا للناس. دابا من بعد ما دوزت كنحس بواحد الهلكة مرة مسالي. نشوف الجامع نصليو الفجر ونرجعو نتكاو عليها. دابا عرفتي كنحس برجلي كيخوو بيا. المهم دابا غنمشيو نضربو عليها شي نعسه ونتلاقاو في شي دراما اخرى عاوتاني.